السلام عليكم ورحمة الله الإخوان. هذا واحد المشروع ثاني إن شاء الله في عندنا في بني ملال. الناس خداو عندنا الزريعة إن شاء الله، وغادي نوقفوا معاهم تيكملوا إن شاء الله الزريعة ديالهم. علاش هاد الفيديوهات؟ الاكثرية كيقول بحالاش على هاد الفيديوهات هادو، لان بزاف ديال الاخوة كيسولوا ان كاين اللي يلاه داخل جديد على هذا الميدان. الناس اللي عارفه راه بطبيعة الحال هذاك بلا ما نتناقشوا، ولكن بحال الناس اللي يلاه مبتدئين والناس اللي يلاه جداد على هذا الميدان، كاين اللي فلاحة نيت كبار تبارك الله، ولكن ما عندهمش دراية بالفصه شي شويه. انا راك عارف واخا تكون فلاح وكل شيء، يعني كتكون عندك واحد الحاجة متوجه مختص فيها بزاف. المهم كنديروا هاد الفيديوهات، علاش كنديروهم؟ بان الانسان اكثرية كيسول كيفاش غادي نبداو، كيفاش البداية ديال الزريعه، اش غادي نديروا في الاول. وكاين اللي كنجاوبوا في التعليقات، وكاين في الواتساب الناس كنجاوبهم، كنعطيهم سميتو معلومات، وفي نفس الوقت كنحط الفيديوهات بحال هكا. الانسان كيشوف البداية ديال كيفاش بحالاش دير في البداية، الحرث، من الحرث ومن الغبار ومن سميتو من كيفاش تقاد الارض وكيفاش تزرع وكيفاش تسقي والادوية الى اخره. هذا هو علاش هاد الفيديوهات هادو هما القصد ديالي، هذا هو القصد ديالي من اللي كنحطهم للناس. القصد ديالي وهو يعرف بنادم بحالاش، يعني اللي بغى يبدا يزرع الفصه ديالو ولا بغى يدير شي مشروع ديال الفصه، كتجي القضية سهله، كيدخل كيتفرج كيشوف الطريقة بحالاش وكيبدا يعني ما يحتاج. وهذا الشيء المهم، هذا الخير راه تبارك الله راه الا خدمتيه، هذا الخير تبارك الله الا خدمتيه وخدمتيه بالمعقول من الاول، يعني الساس راه بحال كتبني واحد الفيلا مثلا، فيلا كتبنيها كدير لها الساس مليح، ما حدك الا عرفتي راسك بانك انت بنيتيها بيديك ودرتي لها واحد الساس صحيح يعني هذا، وطلعتيها على حقها وطريقها، راه ملي كترتاح فيها كتنعس فيها راه ما كتخاف والو، كتكون مرتاح. ملي كتنعس كيديك النعاس كتكون مرتاح. ولكن الا كانت طالعه من الاول مغشوشه، الساس ماشي هو هذاك، راه كتبقى دائما خايف، ناعس تحتها وما مديكش النعاس، كتبقى دائما خايف دروك طيح عليا دروك. انا نفس المشكل بحال هذيك. المهم المشروع ديال الفصه راه مليح، حاجة مليحة، غير انت اللي درتي بديتي مزيان، راك بديتي تبارك الله، راك واصل، بديتي بشويه، لا هذه بزاف عليا ولا هذه ما قديتش عليها، بان هي راه ما فيهاش الصير ديالها، راه ديال الاول صافي، كتعول داك الاول ديالها، كتدي لك واحد شوية ديال الفلوس، وكتدي لك يعني كتبغي واحد شوية ديال هذا صافي، ومن بعد راه ما كتبقاش، كتبقى كلها ربح. وهذا والسلام، والله يوفق الجميع ان شاء الله رب العالمين، والله يبارك لهاد الناس تا هما ان شاء الله.